السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الرائعون، معكم أخوكم محمد من قناة الغربي تك. أتمنى أن تكونوا في أحسن حال. تستعد شركة ون بلس لإطلاق هاتفها الجديد ون بلس نورد إن 200 5G، حيث ظهر الهاتف مسبقا في العديد من التسريبات وحصل على العديد من الشهادات. واليوم ظهر تسريب حديث يكشف المواصفات الكاملة للهاتف. وإن كنت من عشاق تقنية فادعوك للاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وتشجيعنا بالضغط على زر الإعجاب. وعلى بركة الله نبدأ الفيديو. فيما يتعلق بالشاشة، ذكر التسريب أن هاتف ون بلس نورد إن 200 5G سوف يحتوي على شاشة IPS LCD مقاس 6.49 إنش بدقة Full HD+، ودقة 2400 في 1080 بكسل، وتدعم معدل تحديث 90 هرتز، وكثافة بكسلات تبلغ 409 بكسل لكل إنش، ويأتي مستشعر بصمة الأصبع مثبتا على الجانب. ذكر التسريب أيضا أن الهاتف سوف يعمل بمعالج من كوالكوم سناب دراجون 480 ومعالج رسوميات أدرينو 619. وفيما يتعلق بالتخزين، أشار التسريب إلى أن الهاتف سوف يحتوي على ذاكرة وصول عشوائي بسعة تبلغ 4 جيجا بايت، وذاكرة تخزين داخلية بسعة تبلغ 64 جيجا بايت، مع إمكانية زيادة سعة التخزين عن طريق إضافة بطاقة ذاكرة خارجية بسعة تصل إلى 256 جيجا بايت. من خلال هذه الأرقام نستطيع القول بأن الهاتف سيقدم أداء جيدا مع هذا المعالج ومع نظام التشغيل السلس من شركة ون بلس، إضافة إلى أن معالج الرسوميات جيد، وبذلك ستكون تجربة اللعب نموذجية على هذا الهاتف. فيما يتعلق بالكاميرات، سوف يحتوي الهاتف على كاميرا خلفية ثلاثية العدسة. ستأتي الكاميرا الرئيسية بدقة 13 ميجا بكسل وفتحة عدسة 2.2، فيما ستأتي الكاميرا الثانية للماكرو وبدقة 2 ميجا بكسل وفتحة عدسة 2.4، بالإضافة إلى عدسة ثالثة بدقة 2 ميجا بكسل أيضا وهي للعمق وفتحة عدسة 2.4. سوف تدعم الكاميرا الخلفية تسجيل فيديو 720 بكسل بمعدل 30 إطارا في الثانية، بالإضافة إلى ذلك سوف يدعم الهاتف تسجيل فيديو سلو موشن 720 بكسل بمعدل 120 إطارا في الثانية. أما عن الكاميرا الأمامية فتبلغ دقتها 16 ميجا بكسل وتدعم تقنية ال HDR، وتدعم تسجيل فيديو 720 بكسل بمعدل 30 إطارا في الثانية. مبدئيا الكاميرات لا أتوقع أن تقدم أداء جيدا مقارنة بالهواتف في نفس الفئة السعرية، ولكن التجربة العملية هي التي ستحكم. سوف يعمل الهاتف بنظام تشغيل أندرويد 11 وواجهة أكسجين OS. وفيما يتعلق بالبطارية، سوف يأتي الهاتف ببطارية كبيرة بسعة تبلغ 5000 ملي أمبير، وسوف يدعم الشحن السريع بقوة 18 واط، ويأتي الهاتف بجميع المستشعرات الرئيسية. بالإضافة إلى ذلك يحتوي على منفذ USB Type-C ومقبس سماعة الرأس مقاس 3.5 ملم، ويدعم تركيب شريحتي اتصال والبلوتوث 5.1. ولا معلومات عن سعر الهاتف حتى الآن. ما رأيك في مواصفات الهاتف؟ شاركنا رأيك في التعليقات. كان هذا كل ما لدي لفيديو اليوم، أتمنى أنكم استفدتم واستمتعتم. شكرا لكم على حسن المتابعة، وأضرب لكم موعدا في فيديو قادم إن شاء الله. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.